no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الدرس هذا مخصص لتلاميذ جدع مشترك علمي. Cette leçon est destinée aux élèves du tronc commun scientifique. Ce qu'on va faire aujourd'hui, on va étudier les critères de divisibilité. غندرسوا مصادر القسمة. هذا الدرس هذا عملته ملي كنتو مازال في السادس إعدادي، وكان عنده تأثير عليكم كبير لأن ما عملتوش في راسكم مزيان، والتأثير ديالو أنكم ملي كتجيو تختزلوا كتلقاو مشاكل. ولكن اللي هضم هذا الدرس هذا مزيان، ملي غادي يجي يعمل الاختزال أو شي أو مثلا يبغي يعمل يوحد المقام أو يعمل أي حاجة، مثلا يجبر شنو سميتو الجذور المربعة، يعني عنده تأثير كبير على التلاميذ. يعني اللي عنده الدرس هذا ما غادي يلقاش بزاف ديال المشاكل. بون دونك qu'est-ce que c'est qu'un critère de divisibilité؟ اشنو هو مصادر القسمة؟ Un nombre peut être divisé par un autre nombre tout en donnant un résultat entier. يعني ملي كتاخذ عدد وتقسمو على عدد آخر كيعطيك عدد صحيح. Exemple, 20 divisé par 5 égale à 4. 20 قسمتها على 5 عطاتني 4. 4 est un nombre entier. 4 عدد صحيح. يعني ملي خصني نعمل القسمة نجبر عدد صحيح. يعني القسمة بحال اللي كنتو عملتو في القسم ديال السادس، القسمة الخارج كيخرج عدد مضبوط. دونك أنا ملي غادي نجبر العدد 20 غادي نقسمو على 5 غادي يعطيني 4 والباقي 0. دونك اش كنقول هنايا؟ 20 قابل القسمة على 5، c'est-à-dire 20 est divisible par 5. Donc les propriétés. شوف ردوا بالكم انا باش مابقاش نعاود دابا ساعه نكتب كريتير دو ديفيزيبيليتي راه نصلها غير بالسيدي. دونك كريتير دو ديفيزيبيليتي بار 2. مصداق القسمة على 2. Un nombre entier est divisible par 2 si et seulement si son chiffre d'unité est un nombre pair. واحد العدد صحيح قابل للقسمة على 2 سي سولمون سي إذا وفقط إذا كان. إذا وفقط إذا كان هذه كتبقى تقول أون فرونسي سي سولمون سي سون شيفر دونيتي رقم الوحدات إت ان نومبر بير، رقم الوحدات عدد زوجي. شنو خصو يكون؟ إما سوا 0 2 4 6 ou bien 8. Exemple. Par exemple, voilà. 1880. 1880, qu'est-ce qu'il a comme unité? Il a 0. Donc, c'est un nombre divisible par 2. Prenons l'exemple, voilà, 2486. Il est divisible par 2 parce qu'il a, dans le chiffre d'unité, il a le nombre 6. Prenons l'exemple de, voilà, 122 481. Ce nombre n'est pas divisible par 2 parce qu'il a dans le chiffre d'unité 1. Donc, il n'est pas divisible par 2. Critère de divisibilité par 5. Un nombre entier est divisible par 5 si et seulement si son chiffre d'unité est 0 ou 5. عدد صحيح قابل للقسمة على 5 إذا وفقط إذا كان سي سولمون سي سون شيفر دونيتي رقم الوحدات إما كيكون 0 أو 5. هادشي كتعرفوا، ولكن ضروري خص يكون، لأن الدرس اللي غادي يجينا الحصة اللي جاية إن شاء الله غادي يكون كيتعلق بهادشي هذا. باغ إكزومبل فوالا 15 1135 par exemple 55 500 etc. etc. Donc qu'est-ce qu'ils ont comme chiffre d'unité؟ عندهم هذا 5 0 5 5 0. إما كتلقى واحد العدد كيقبل القسمة على 5، إما كتلقى عنده في الوحدات ديالو 0 أو 5. Critère de divisibilité par 10, c'est-à-dire كلشي كيعرفها. Un entier, un nombre
entier est divisible par 10 si et seulement si son chiffre d'unité est 0 tout simplement. يعني واحد العدد قابل واحد العدد صحيح قابل القسمة على 10 إذا وفقط إذا كان رقم وحداته صفر. Exemple 10 20 800 10000 etc etc. bon. كاملين كتلقى في الوحدات ديالهم صفر دونك هادو كاملين كيقدروا القسمة على 10. Notez bien. Un nombre dont le chiffre d'unité 0 واحد العدد اللي عنده في رقم الوحدات ديالو صفر est divisible par 2 5 et 10 كيكون قابل القسمة على 2 و5 و10. Bon, maintenant on va voir les critères de divisibilité par 4. On va صار القسمة على 4. Un nombre entier est divisible par 4 si et seulement si le nombre formé par ces deux derniers chiffres, unité et dizaine, est un multiple de 4. يعني بالعربية عدد قابل للقسمة على 4 إذا وفقط إذا من بعد إن شاء الله ملي غتطلعوا السيزيامالي غتبداو تستعملوا هاد المصطلحات هادو في اللوجيك في المنطق. إذا وفقط إذا يعني هذا هو الشرط. شنو هو الشرط؟ اللي كنقولوا إذا وفقط إذا سي سولمون سي يعني بحال اللي غنقولوا شريطة أن يعني ضروري ناخذوا هذا الشرط هذا. Le nombre formé par ces deux derniers chiffres. خصنا نفرقوا بين le nombre et le chiffre. Attention شوف هذا 848 هذا c'est un nombre هذا عدد. و 8 est un chiffre رقم. 4 est un chiffre رقم. 8 est un chiffre رقم. إذا le nombre هو العدد و le chiffre هو الرقم. Donc le nombre formé par ces deux derniers chiffres العدد اللي مكون من جوج ديال الارقام الاخرانيه يعني كتاخذوا الوحدات والعشرات est un multiple de 4. دونك انا شوفوا هنايا فين شنو هما لي دو ديرني شيفر شنو هما جوج ديال الارقام الاخرانيين. هنايا 48 هنايا عنده 96 وهنا عنده 71. شنو خصو يكون هذا؟ هاد لي دو ديرني شيفر doit être un multiple de 4. هذا جوج ديال الارقام الاخرانيين خصهم يكونوا من المضاعفات ديال 8. 48 48 est un multiple de 4 bien sûr. علاش؟ دونك إذا شبرت هنايا 48 قسمتها على 4 صفر 8 غتعطيني 12. متفقين ولا لا؟ فوالا دونك هذا 96 est un multiple de 4. باش إذا شبرت 96 وقسمتها على 4 9 على 4 فيها 2 في 4 8 بتساوي 1 16 كتعطيني 24 ستة 24. Est-ce que 71 est un multiple de 4? Bien sûr que non. 4 est un nombre pair, 71 c'est un nombre impair. ما يمكنش دونك هذا ce n'est pas un multiple de 4. إذا كتشوف دائما جوج ديال الأرقام الأخرانيين إذا جبرتيهم ان multiple de 4 يعني مضاعف لأربعة كيكون العدد كامل كيقبل القسمة على 4. Critère de divisibilité par 3. Un nombre entier est divisible par 3 si et seulement si la somme هي المجموعة si et seulement si la somme de ces chiffres est divisible par 3. يعني عدد صحيح طبيعي يكون قبل القسمة على 3 إذا وفقط إذا شنو هو الشرط؟ la somme de ces chiffres يعني المجموع ديال الأرقام ديالو est divisible par 3 كيكون قبل القسمة على 3. حنا غادي نشوفو 111 غنجمعو لي شيفر ديالو 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 ça nous donne 6 كيعطينا 6 قبل القسمة على 3. دونك هاد العدد هذا est divisible par 3. Alors شوفوا هذا عندنا 12 1 plus 2 ça nous donne 3. Donc 12 est divisible par 3. هنا عندنا 503 5 plus 0 plus 3 ça nous donne 8. 8 elle n'est pas divisible par 3. 8 ماشي ما كتقسمش 3. دونك هذا 503 n'est pas divisible par 3. 4113 إذا جمعت الأرقام ديالو 4 زائد 1 زائد 1 زائد 3 دونك ça nous donne 9.
9 est un multiple de 3. Donc, le nombre là est divisible. Donc, 4113 est divisible par 3. Critère de divisibilité par 9. Un nombre entier est divisible par 9 si et seulement si la somme de ses chiffres est divisible par 9. يعني واحد العدد قابل القسمة على 9 إذا كان مجموع أرقامه يقبل القسمة على 9. حنا غادي نشوفوا هنايا 1827. Donc 1 plus 8 plus 2 plus 5, 7, ça nous donne 18. 18 est divisible par 9. 18 قابل القسمة على 9. Donc 1827 est divisible par 9. عندنا 4443. Est-ce que ce nombre est divisible par 9? On va faire la somme de ces chiffres. نعمل مجموعة الأرقام ديالو. 4 plus 4 plus 4, ça nous donne 12. 12 et 3, 15. Donc la somme de ces chiffres est 15. 15 n'est pas divisible par 9. 15 لا تقبل القسمة على 9. إذا هذا العدد لا يقبل القسمة على 9. Il n'est pas divisible par 9. 15948. On va faire la somme de ces chiffres. نعمل المجموع ديال الأرقام ديالو. 1 plus 5, ça fait 6. 6 et 9, ça fait 15. 15 et 4, 19. 19 plus 8, ça fait 27. Donc 27 est divisé. C'est un multiple de 9. علاش لأن 9 في 3 27. Donc 15948 est un multiple de 9. Bon. Maintenant, la question que je dois poser, est-ce que tous les nombres qui sont divisibles par 3 sont divisibles par 9? وجميع الأرقام التي تقبل القسمة على 3 تقبلها على 9. ناخذ مثلا فين هو ناخذ هذا voilà 111. Ce nombre est divisible par 3, mais la somme de ces chiffres est 6. وهذا اي 6 n'est pas divisible par 9. المجموع ديال الارقام ديالو 6 و6 لا تقبل القسمه على 9. اذا هذا ما كيقبلش القسمه على 9. ناخذ هذا 4113. La somme de ces chiffres est 9. يعني المجموع ديال الارقام ديالو 9. Donc هذا ce nombre est divisible par 3 comme il est divisible par 9. ولكن هذا il est divisible seulement par 3. إذا واش جميع الأرقام التي تقبل القسمة على 3 تقبلها على 9؟ لا ماشي كاملين. أنا نشوفوا العكس. هذا 1827 la somme de ces chiffres est 18. 1827 مجموع الأرقام ديالو 18. 18 est divisible par 9. إذا العدد 1827 est divisible par 9. Est-ce qu'il est divisible par 3? Bien sûr que oui, parce que 9 est divisible par 3. هنايا 15948. La somme de ces chiffres est 27. 27 est un multiple de 9 et 27 est un multiple de 3. Donc ce nombre-là est divisible par 9 et par 3. إذا شنو كنشوفوا؟ جميع الأعداد التي تقبل القسمة على 9 تقبلها على 3 والعكس غير صحيح. دونك هذه نخليوها كملاحظة وصافي. إذا نعودوا جميع الأعداد التي تقبل القسمة على 9 تقبلها على 3 والعكس ليس دائما صحيحا. Tous les nombres divisibles par 9 peut être divisibles par 3 et le contraire n'est pas toujours vrai. Bon, maintenant on va voir le critère de divisibilité par 7. Bon, على ردوا بالكم معايا لأن القاعدة ماشي معروفة بزاف، ما كيعرفوهاش بزاف ديال الناس، ركزوا معايا مزيان باش تفهموها. Bon. Un nombre est divisible par 7 si et seulement si la différence entre son chiffre d'unité multiplié par 2 et ce nombre sans unité est multiple de 7. أنا هشرح العربية وغادي نشرح حتى بالدارجة. يكون العدد قابل للقسمة على 7 إذا وفقط إذا كان الفرق بين ضعف رقم وحداته. مثلا عندي 196 الضعف ديال الرقم ديال الوحدات هو 6 يعني 6 في 2. وهذا العدد دون رقم وحدته، وهذا العدد بلا ما نحسب الرقم ديال الوحدات هو مضاعف الى عدد 7. انا غنعطيكم غادي نشبر مثلا عندنا 196 196. جو برون لو شيفر 6 غناخذ 6 ها هو فين هو غنعمل 6 في 2. الضعف ديال الرقم ديال الوحدات هو كيعطيني 12.
وغادي ناخذ العدد هذا 19. غادي نعمل 19 ناقص 12. نعمل 19. لا كتبتو بالزرقاء. ناخذ 19 ناقص 12 ناقص 12. حتى الخضر هيك 12 شحال كيساوي؟ كيساوي 7. و7 7 من مضاعفات العدد 7 سهلة. غتشوف بها 6 ضربها بجوج، الوحدات غتضربهم بجوج، وباقي العدد شنو هو؟ باقي العدد بلا وحدات هو 19. يعني غنشوف بها 19 ناقص 6 مضروبة بجوج. هذا العدد كبير بزاف. شنو غناخذ؟ غناخذ 4. هاي 4 بجوج هي 8. يعني غادي نشبر العدد هذا ها هو 596. غادي نقص منه 4 مضروبة بجوج. غنقص منه 4 مضروبة بجوج. ساهلة. شوف غتعمل الواحد تحيدهم بوحدهم، شبر هذا العدد والعدد ديال الوحدة ضربو بجوج وعمل الفرق. يعني غادي نشبر 596 ناقص 4 مضروبة بجوج هي 596 ناقص 8. 596 ناقص 8 كتعطيني 8 من 16 هي 8. 5 كتعطيني 588. 588 باقي كبيرة. نفس القضية غناخذ العدد ها هي 588. إذا جبرت العدد كبير بزاف نقدر عاود نعملو نفس الطريقة. غناخذ 8 غناخذ هذا 58 ناقص 8 بجوج هي 58 ناقص 16. 58 ناقص 16 8 كتعطيني هو شحال؟ جوج كتعطيني 42. هاهي كتساوي 42. و 42 المضاعفات العدد 7. 42 est un multiple de 7. Donc غنقول on va dire que 5964 est divisible par 7. ساهلة نعاودو. كتاخذ الرقم ديال الوحدات كتضربو بجوج كطرحو من باقي العدد. نعطي أمثلة أخرى. غناخذ دابا عدد بالطرف. مثلا نعطي 8 6 3. هذا العدد واش هو من المضاعفات ديال 7. دونك غناخذ 3. غناخذ العدد هذا 586 ناقص 3 بجوج. إذا هي 586 ناقص 6 هي 580. 580 كبيرة. إذا غناخذ شنو غنعمل صفر العدد الوحدات هي 58 ناقص صفر بجوج هي 58. 58 ليست من مضاعفات العدد 7. إذا العدد ليس من مضاعفات العدد 7. إذا هذه الطريقة اللي باش تجبر بها المضاعفات ديال العدد 7. بون هنا بوغ ما نعطيش ان كريتير هنايا. جو في فو دوني ان استيوس بوغ لا ديفيزيبيليتي با 11 باش نعرفوا على العدد كيقدر نقسم على 11 او ما كيقبلهاش. الطريقة سهلة بزاف. شنو غتجي؟ غتكتب هاد الأرقام هادو غتعمل جوج 5 7 9 5 وغتدخل هنايا. شوف غادي تعمل دائما في الأول زائد ناقص زائد ناقص زائد وغتشوف شحال كيساوي. بون هنايا ناقص 5 زائد 5 كيعطيك صفر. جوج زائد 7 9 9 ناقص 9 كيساوي صفر. دونك إذا عطاك صفر راه كيكون قابل القسمة على 11. إذا اش غنقول 225,785 est divisible par 11. غناخذ هذا العدد هذا سي 2,626,151 est-il divisible par 11. نفس الطريقة غنكتب الأرقام فرقة 2 6 2 6 1 5 1. غنعمل نفس الطريقة بلوس موان بلوس موان بلوس موان بلوس إيكال. راه شوف إذا كاين هنايا شي اختزال. لا ما كاينش. فوالا دونك عندنا هنايا 2 موان 6
لا إذا بغيتي تعمل واحد القضية جمع الموجب مع الموجب والسالب مع السالب، عندك جوج زائد جوج زائد واحد زائد واحد، ومن بعد غنعمل ناقص ستة ناقص ستة ناقص خمسة باش يسهل الحساب. جوج جوج ربعة خمسة ستة زائد ستة ناقص ستة يساوي صفر. شنو بقى لي؟ بقى لي ناقص ستة ناقص خمسة كيساوي ناقص 11. ما كنداوش على السالب والموجب. شنو لقيت انايا؟ لقيت 11. دونك هاد العدد هذا قابل للقسمة على 11. غناخد دونك سو نومبر اي ديفيزيبل باغ 11. بون تكلمنا على هذا كيفاش كنلقاو العدد واش كيقبل القسمة على 11 ولا شنو الطريقة، ولكن لا بأس. انا شفت مهم اننا نعرفو حتى في الضرب كيفاش كنضربو، باش كنجبرو كيفاش كنضربو العدد في 11 كنجبروه بطريقة سريعة جدا. بون هنايا عندي 23 مضروبة في 11 23 ملتيبلي باغ 11. اش كناخد؟ كناخد هاد لو 3 كنعملو هنايا، لو 2 كنعملو هنايا، من بعد كنعمل جوج زائد 3 كتعطيني 5. إذا 253 راه يعني هو الحاصل ديال الضرب ديال 23 مضروبة هو الجداء ديال 23 و 11. دونك هذه غير نشوفها، غير نشوف مثلا المجموع ديال الطرفين كيعطيني الوسط، كنعرفو راه قابل القسمة على 11. إذا بغينا نطبقو الطريقة ديال قبيل نشوفو واش قابل القسمة على 11 ولا لا، كنعملو جوج 5 3 قلت كنعمل زائد ناقص زائد. دونك 5 ناقص جوج ناقص 5 كيعطيني صفر، كيعطيني ناقص 3 ناقص 3 زائد 3 كيعطيني صفر. إذا قلنا باش كيكون كيقبل القسمة على 11 إما كيكون هاد لاسوس اللي كنعمل إما كيعطيني صفر أولا كيعطيني مضاعفة 11. إذا ها هو اللي بون دابا غادي نشوف 93 مضروبة في 11 نفس الطريقة 3 9 وكنعمل 9 زائد 3 هي 12، لكن هاد المرة عندي الاحتفاظ ديال واحد. ديك الساعة كنشوف بها 9 زائد 1 كيساوي 10. ها هي فين هي. راه نعمل عاود نفس الطريقة نشوف واش هاد العدد كيقبل القسمة على 11. يعني نمشي من هنايا العكس. دونك غنعمل 1 0 جوج 3 غنعمل زائد ناقص زائد ناقص. عندي 1 ناقص 0 يساوي 0 زائد 3 يساوي 3 ناقص 3 يساوي 0. قلنا جبرنا 0. إذا هذا من مضاعفات 11. دونك سي ان تيب دو 11. دابا هنايا الطريقة كتختلف شي حاجة. ملي كيكونوا 3 ديال الأرقام اش كنعمل؟ كنجيب هذا 5 و7 كنعمل 5 هنا و7 هنايا، وغادي نجي غنعمل هاد الخطرة. اش غنعمل 5 زائد 6. 5 زائد 6 كيساوي 11. كنعمل 1 وكنحتفظ بواحد. عاود غنعمل العكس. هذا غادي نجي دابا غنجي هكا 7 زائد 6. 7 زائد 6 كتعطيني شحال؟ كتعطيني 13. 13 واحد هي شحال؟ هي 14. إذا كنكتب 4 وكنحتفظ بواحد. 4 7 زائد 1 يساوي 8. غادي نعاود. هذا شنو قلنا كنجيو؟ كنعمل هنايا 5 وهنايا 7. كنعمل هاد العدد هذا زائد هذا. 5 زائد 6 كيساوي 11. كنضع واحد وكنحتفظ بواحد. دابا غنعمل الطريقة عكسية. 7 زائد 6 هي 13. 13 وواحد ديال الاحتفاظ هي 14. ملي كنزل 14 هنايا كيبقى واحد الاحتفاظ. 7 زائد 1 يساوي 8. نفس الطريقة هنايا غنعمل 8 هنايا و9 هنايا. إذا عندك 8 زائد 6 هي 14. جواتي ها واحد معنا. دابا 9 زائد 6 هي 15 وواحد هي 16. جواتي عندنا 9 et 1 ça fait 10. ربما دابا الطريقة مفهومة مزيان. لاحظتوا أن العدد إذا كان تكون 3 الأرقام وضربناه في 11 كيعطينا 4 الأرقام. ها هو هذا مكون 3 ضربناه في 11 دابا شحال عطانا؟ عطانا 5 ديال الأرقام حيت فيها الاحتفاظ. دونك دابا شوفوا لي هذا عندك 4 ديال الأرقام مضروبين في 11 غادي يعطينا 5 الأرقام. أنا كنعمل 5 ديال لاكاز 4 ديال الخانات. هو داك 5 ديال الخانات. دونك بحال اللي عملنا قبيل غادي نجيب 6 غنعملها هنا و4 غنعملها هنايا وغنعمل عندنا 6 زائد 5 شحال كيساوي؟ 6 زائد 5 كيساوي 11. فوالا جو بوز 1 جو روتيان 1. هاهي دابا عاود 5 زائد 2
شحال كيساوي؟ كيساوي 7. 7 واحد هي 8. دابا 2 زائد 4 كيساوي 6. نعاود دونك انا نعاودها من جديد. دونك غناخد 6 هنا، ها هي. دونك عندك 6 4، غنعمل 6 هنايا و4 هنايا. غنعمل 5. 6 زائد 5 كيساوي 11. جو غوتيان. دونك 5 زائد 2 هي 7. 7 واحد هي 8. دابا 7 4 و 2 هي 6. حنا إذا شبرنا مثلا، ها هو العدد ضربت 4256 ضربتها في 11، ها هي كتعطيني 46816. ها هي فين هي؟ لاحظتو مزيان ولا لا؟ بون. نفس القضية هنايا. دونك عندنا العدد فيه 4 ديال الارقام، 1 2 لا 5، 1 2 3 4 5. دونك غنعمل 6 ديال لي كاس ملتيبلي بار 11. غنمشي نعمل 8 هنا وغنعمل 5 هنا. دونك 8 و 7 هي 15. جو غوتيان 7 و 4 11 و 1 12. جو غوتيان 4 و 7 4 و 3 هي 7 و 1 8. 5 و 3 هي 8. دونك كتعطيني 888258. دونك انا غادي نعمل لوبيراسيون. فوالا 53478. 478 multiplié par 11. ها هي عطاتني 588258. هاي فين هي. دونك غنعمل داكشي اللي كنت كنعمل قبيلاتي. هذا واش قابل اذا عطاوني مثلا هذا واش قابل القسمه على 11 ولا لا. غنعمل 8 4 1 5 بلوس موان بلوس موان ايكال. دونك هنايا 8 ناقص 4 هي 4. 4 زائد 1 5. 5 ناقص 5 0. دونك غنشبر هذا عاود. عندنا 1 0 6 4 8 بلوس موان بلوس موان بلوس. دونك عندي هنايا 1 ناقص 0 هي 1 هي، و 6 هي 7. 7 ناقص 4 هي 3. 3 زائد 8 هي 11. دونك هذا سي ان مولتيبل دو 11. نتوما كتلاحظوا عاود نشبر هذا 4 6 8 1 6. دونك بلوس موان بلوس موان بلوس ايكال. دونك 4 فوالا موان 6 بلوس 6 مشات. دونك عندك هنايا 4 زائد 8 ça fait 12. 12 moins 1 ça fait 11. Donc c'est un multiple de 11. غناخد هذا عندنا 5 8 8 2 5 8 plus moins plus moins plus moins. Donc moins 8 plus 8 عندنا 5 et 5 ça fait 10. 10 10 moins 2 ça fait 8. 8 moins 8 ça fait 0. Donc je vois 0 غادي يكون c'est un multiple de 11. Ou bien le nombre هذا 588258 est divisible par 11. Donc اللي شفنا هاد لي كريتير وشفنا هاد لي زاستوس هادو كاملين غادي يصلحوا لنا ان شاء الله من الدرس اللي ماجي. من اهم الدروس اللي كتساعدنا في الحساب باش يمكن لي نوحد المقامات، باش يمكن لي نحسب واحد جذر مربع، يعني غتنفعني بزاف. هي هذه عندنا la décomposition d'un nombre entier en produit de facteurs premiers. تفكيك عدد صح إلى جداء عوامل أولية. Bon. Bon, il faut savoir qu'est-ce que c'est qu'un nombre premier. شنو هو بعدا un nombre premier. Un nombre premier est un nombre qui admet exactement deux divisibles. Un est lui-même. يعني العدد الأولي هو العدد الذي لا يقبل القسمة إلا على نفسه وعلى واحد. يعني مثلا ناخذ العدد 11 هذا واش اولي ولا ماشي اولي. يعطيوني الجداء اللي غادي يقدر يعطيني 11. ما كاينش شي من غير واحد في 11 كيساوي 11. كاين شي عدد اخر تضربو في شي عدد يعطيك 11 ما كاينش. اذا هذا عدد اولي.
ناخذ مثلا العدد مثلا 12. 12 واش هو اللي أولنا. 12 عنده واحد في 12 لأن كل عدد إلا وعنده جوج ديال القواسم، عنده نفسه وعنده واحد، هذه مسلم بها. ولكن واش عنده جداءات أخرى؟ Est-ce qu'il possède d'autres produits? Bien sûr. 2 fois 6 égale 12. 3 fois 4 égale 12. دونك شوف شحال كيعطيوني. دونك إذا كان عنده من غير يعني هذا شحال عنده شي حاجة أخرى زايدة، عنده 1 2 3 4 5 6 عنده 4 ديفيزور. هذا دونك هذا ce n'est pas un nombre premier. Donc le nombre premier عنده غير راسو وعنده واحد فقط. صافي تفهمنا؟ دونك غادي نشوفوهم هنايا. غنبداو من واحد وحنطلعنا نشوفو حتى 30. هو كاين عدد كبير بزاف يعني لا ينتهي، ولكن حنا غادي نشوفو غير هاد اللي كنحتاجو دائما. غادي نشوفو واحد كاين عندنا 1 فوا 1 ايكال 1. واش كيخدعنا هاد القاعده هذه اللي قلنا دابا عاد؟ لان علاش؟ لان كتكون عنده جوج، واحد عنده بوحدو. دونك واحد 1 ني با ان نومبر بروميير، كيخدعش القاعده. 2 كاين عندنا 2 فوا 1 ايكال 2. كاين شي حاجه من غير هذه ما كاينش بطبيعه الحال. دونك 2 اي بروميير. 3 فوا 1 ايكال 3. واش كاين شي حاجه من غير هكذا؟ لا. دونك 3 ايتا نومبر بروميير. 4 عندي 4 fois 1 égale à 4, 2 fois 2 égale à 4. Donc 4 ce n'est pas un nombre premier. Alors on 5. Qu'il y 5 fois 1, qu'il y a 6, qu'il y a 2, qu'il y a 6 fois 1, qu'il y a 3 fois 2, donc il y a un docteur de juge. Donc il y a 7 est un nombre premier, 7 fois 1. Mais il y a 8, qu'il y a 8 fois 1 ou qu'il y a 2 fois 4. Donc il y a 9. بزاف ديال الكلام كيقول لك 9 راه هو على الاولين. لا، لان عنده 1 في 9 وعنده 3 في 3. دونك هذا سي با ان نومبر بروميير. 10 بيان سور كو نو. علاش؟ لان عنده 10 فوا 1 وعنده 2 فوا 5. 11 سي ان نومبر بروميير. 12 عنده 12. دابا عاد عندنا 1 فوا 12، عندنا 2 فوا 6 وعندنا 3 فوا 4. دونك سي با ان نومبر بروميير. 13 سي ان نومبر بروميير، عنده غير 13 فوا 1. 14 كاين عنده 1 فوا 14 وكاين عنده 2 فوا 7. 15 عنده 15 فوا 1 وعنده 3 فوا 5. Ce n'est pas un nombre premier. 16 عندنا 1 فوا 16 2 فوا 8 و 4 فوا 4. Donc ce n'est pas un nombre premier. 17 فوا 1 ما كاينش من غيره. 18 كاين 1 فوا 18 وكاين 9 فوا 2. Donc ce n'est pas un nombre premier. 19 c'est un nombre premier. 20 دابا عرفتوا القاعده. ce n'est pas un nombre premier. 21 aussi ce n'est pas un nombre premier. عندكم الظروف هذا لان 21 كاين 21 في 1 وكاين 3 في 7. اذا ما يمكنش. 22 كاين 2 في 11. 23 c'est un nombre premier. 24 25 bien sûr que non. 26 27 27 حيت كاين دابا اللي كيخربق بين لي نومبر بروميير ولي نومبر امبير. ردوا بالكم لي نومبر امبير راه كيمشيو بالفرض، وهنايا هذا عندنا 27. دونك اذا طبقنا عليه لو كريتير دو ديفيزيبيليتي اللي عملنا في الحصه اللي فاتت، غنجبر 7 زائد 2 كيساوي 9. لان العدد قابل القسمه على 9. بون 28 بيان سور كو نو. 29 سي ان نون بروميير. 30 نو ايتترا ايتترا. كاين واحد العدد غير منتهي. وباقي ان شاء الله في الدرس اللي جاي غنعملوا كيفاش غادي يمكننا اذا كان عندنا عدد كبير بزاف كيفاش غنعرفوا بروميير و نو. دونك هادو لي نون بروميير من الافضل انكم تكونوا كتحفظوهم بالترتيب. يعني 2 كيجي موراه 3 موراه 5 موراه 7 موراه 11 موراه 13. بهذه الطريقه هذه هانتوما غتعرفوا علاش. دابا ملي غنعملوا ديكومبوزيسيون، ملي غنعمل التفكيك ديال العدد، نعلمكم كيفاش غنعملوا التفكيك ديال العدد الى جداء عوامل اوليه، غتعرفوا علاش. فوالا كيسيون باغ اكزومبل. فوالا دو décomposer les nombres suivants en produits de nombres
تفكيك الأعداد آتية إلى جداء عوامل أولية. Bon. Prenons par exemple, voilà, 225. Bon. أنا دائما ملي يعطيوني أنني نفكك العدد إلى جداء عوامل أولية، أولا غناخذ الورقة بالوسخ ديالي وغنكتب العوامل الأولية مرتبة. علاش؟ جوج، 3، 5، 7، 11 إلى غير ذلك. غادي نشبر العدد الأول، هذا 225. غنبدا عقلت عملنا لي كريتير دو ديزيفيليبيتي، عملناهم في الحصات اللي فاتت. هادو يعني مصادر القسمة غنحاولوا نطبقوهم. عملنا مصادر القسمة على جوج، عملنا على 3، عملنا ديال 5، عملنا ديال 7، عملنا ديال 11، هادشي كلشي عملناه. بون غادي نشوفوا اسكو 225 est divisible par 2. واش قابل القسمة على جوج؟ شنو كنا شفنا؟ باش يكون قابل القسمة على جوج خاص يكون في لي زونيتي ديالو ان نومبر بير 0 2 4 6 8. بون اذا هذا ما كيقبلش. علاش؟ عنده في لي زونيتي ديالو عنده عدد من غير يعني ان شيف كي ني با بار. بون غادي نشوف واش قابل. ما ندوش الخمسه، انا عارفو قابل القسمة على خمسه، ولكن ما ندوش خصني نمشي بالترتيب. غنشوف اسكي لي ديفيزي باغ 3، واش كيقابل القسمة على 3. باش كاين العدد كيقبل القسمة على 3 كنجمع الارقام ديالو. غنشوف غنعمل جوج زائد جوج زائد 5 شحال كيعطيني؟ كيعطيني 9. اذا هذا العدد قابل القسمة على 9. غنعمل واحد الخط هكذا وغنعمل هنايا قابل القسمة على 3. غادي نجي وغنعمل القسمة ديالي كالكولاتريس ولا باش ما بغيتي هنا. ها غنعمل على 3 وغنشوف شحال غتعطيني. و22 على 3 فيها 7، 7 في 3 21، من 22 1، 15 على 3 فيها 5، 5 في 3 15، من 15 صفر. دونك شحال كتعطيني؟ كان إذا قسمت، شوف كنقسم على 3، هاد 75 اللي عطاتني هنا كنعملها في هاد الموضع هذا. لاحظتوا مزيان؟ بون عاود غنرجع من جديد. واش 75 est-ce que 75 est divisible par 2? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisible par 3? انا غنعمل الكالكول ديال الصوم. عندي 7 زائد 5 هي 12، اذا هذا باقي قابل القسمة على 3. بون غادي نمشي نعمل نقسم على 3. دابا فهمتوا هاد لي كريتير اللي كيصلحوا لي باش كيسهلوا عليا الماموريه. 3 7 على 3 فيها جوج، جوج في 3 6، من 7 1، 5 على 3 هي 15 على 3 فيها 5. دونك كيعطينا شحال؟ كيعطينا 25. هاد 25 هادي كنمشيو كنعملها هنايا صافي. دونك دابا عاود هاد 25 est-ce qu'il est divisible par 2? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisible par 3? غنعمل لنا الصوم 5 plus 2 égale 7. دونك 7 غير قابل القسمة على 3. Est-ce qu'il est divisible par 5? Bien sûr que oui. علاش؟ لأن pour un nombre peut être divisible par 5 si et seulement si son chiffre d'unité est 0 ou 5. يعني واحد العدد قابل القسمة على 5 إذا كان رقم واحد هاتيه 0 أو 5. فعلا هذا عنده 5. غادي نمشي نقسم على 5 كتعطيني 5 والباقي 0. دونك غادي ننزل 5 هنايا. 25 قسمتها على 5 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 5. غادي نعمل هاد 5 هنايا. دونك 5 est un nombre premier. 5 عدد أولي. دونك il n'admet qu'un seul diviseur. غادي نقسم لا il admet 2 diviseurs. يعني 5 على غتقسم غير نفسها كتعطيني 1. 1 في 5، 5 من 5 0. دونك إذا قسمتو على 5 كيعطيني 1. دونك دائما خصني نجبر واحد هنايا. دونك شنو هي 225؟ 225 ايكال. شوف علاش كنقولوا هكذا بالترتيب. هنا هذه شحال هي 3 بويسونس 2، هذه 5 بويسونس 2. دونك غنعمل هنايا 3 بويسونس 2 فوا 5 بويسونس 2. ركزوا معايا مزيان. دونك دابا غادي نمشي نعطي فوالا ان اوتر اكزومبل. Prenons par exemple 1200. 1200 شحال عنده 0 في الزونيتي ديالو. دونك il est divisible par 2. دونك غناخذ إذا قسمت 1200 قسمتها على جوج شحال كتعطيني؟ 600. 600 كنعملها هنايا. 600 est encore divisible par 2. ها هي شحال غتعطيني؟ 300. 300 est encore divisible par 2.
شحال غتعطيني؟ غتعطيني 150. 150 est encore divisible par 2. شحال غتعطيني؟ 75. Est-ce que 75 est divisible par 2? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisible par 3? 7 plus 5 égale à 12. 12 est un multiple de 3. Donc يمكن لي نقسم على 3. هاهي 3. إذا قسمت 75 sur 3, 7 على 3 2, 15 غتعطيني شحال؟ غتعطيني 25. Donc غنكتب 25 هنايا. Est-ce que 25 est divisible par 2? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisible par 3? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisible par 5? Oui, parce qu'il a comme chiffre d'unité 5. Donc, divisé par 5, ça nous donne 5. 5 est un nombre premier. Il peut être divisible par 5. Ça nous donne 1. Donc, on écrit 1200 égale. 1, 2, 3, 4. Donc, il y a 2 puissance 4. Il y a 3. Il y a 5 puissance 2. Donc, il y a 2 puissance 4 fois 3 fois 5 puissance 2. Alors, tu vas me dire, donc, je vais vous donner un autre exemple. Voilà. 5310. Je vais le décomposer en produit de nombres premiers. Donc, il peut être, ça peut être indivisible de 2. Donc, je vais le diviser par 2. Enfin, il y a 500. Ah, on la calculatrice, voilà. 500. Là, 5310 divisible par 2, ça nous donne 2655. Voilà. غادي نشوف دابا هذا est-ce qu'il est divisible par 2? Bien sûr que non, لأن عنده 5. Est-ce qu'il est divisible par 3? غنشوف 5 و5 شحال هي؟ 10 10 و8 هي 18. 18 راه من مضاعفات العدد 3. دونك كيقبل القسمة على 3. أنا عارفو كيقبل القسمة على 5 ولكن 3 سبقت. دونك غنقسم على 3. شتي دابا هاد لي كريتير دو ديفيزيبيليتي كيفاش كيساهموا لي هاد المصادق ديال القسمة كيساهلوا لي الخدمة. دونك غادي نمشي نقسم هاد 2655 نقسمها على 3 كتعطيني 855. 885. Est-ce qu'il est divisible par 2? Bien sûr que non. Est-ce qu'il est divisé par 3? أنا نشوف. دونك عندي 8 و8 16. 16 زائد 5 كتعطيني 24. 24 من مضاعف 3 إذا باقي قابل نقسمها على 3. دونك أنا نشوف 885 مقسومة على 3 غتعطيني 295. 295. واش 295 نقدروا نقسمها على 2 على 3؟ غنشوف عندنا 5 و2 هي 7. 7 زائد 9 كيعطيني 16. 16 ما كتقبلش نقسمها على 3. إذا كيبقى لي ندوز ل 5 حيت عنده 5 في الوحدات ديالو. دونك غنقسمو على 5. دونك 295 تقسيم 5 غتعطيني 59. 59. بون 59 هذا عدد أولي. شتي هذا من الأعداد الكبيرة. دونك هذا 59 ما كيقبل القسمة بلا 59 كيعطينا 1. 59 عدد أولي. دونك غادي نعمل هنايا ديك الساعة نوريكم ملي في الحصة اللي جاية إن شاء الله غادي نوريكم كيفاش يمكن يكون العدد كبير تعرفوا أولي ولا ماشي أولي. لأن ما نقدروش نحفظوهم كاملين. دونك غادي يكون هذا شنو؟ غادي يكون عندك 5310 كيساوي 2 فوا 3 puissance 2 فوا 5 فوا 59. إذا هذا هو التفكيك ديال العدد إذا جبنا العوامل الأولية. كنظن مسألة بسيطة جدا والله موفق. والحصة اللي جاية إن شاء الله نزيدو نتوسعوا في هذا الدرس هذا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.